السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير، يا رب دايما تكونوا في صحة وسعادة وهنا يا رب العالمين. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ كلامنا نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. معاكم ابتسام. النهاردة احنا شغالين كده في سلسلة التوفيق، ويا رب تكونوا بتستفيدوا منها ان شاء الله، وتكون الفيديوهات بتعجبكم. آه، لو اول مرة تشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناة عشان يوصلك مني كل جديد، وما تنسيش الكومنت الجميل اللي بيسعدني منك، ويا ريت ما تنسيش اللايك. تمام. نصلي كده على الرسول صلى الله عليه وسلم. احنا اتفقنا قبل كده ان عشان خاطر تعرفي تعملي حاجة، او تبقى مثلا ايه، انت نفسك ان انت تشيلي حاجة، او تجيبي شقة، او تجيبي مثلا، او تشيلي قرش كويس معاكي. بجد مفيش احسن من ذكر الله في كل حاجة. لازم تذكري الله. احنا اتكلمنا قبل كده على الاستغفار، على الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، ويا ريت كمان ما ننساش الحوقلة. لا حول ولا قوة إلا بالله. بجد بتفتح أبواب كتيرة جدا، بتفتح أبواب الرزق. لا حول ولا قوة إلا بالله. ذكر من أذكار، من أحلى الأذكار. برضو يعني يا ريت نعمل ورد لنفسنا كل يوم. اعملي ورد كل يوم، واقعدي امسكي السبحه بتاعتك، واقعدي او على ايديكي، بلاش السبحه، او على ايديكي، واستغفري 100 مره، صلي على الرسول 100 مره، لا حول ولا قوه الا بالله 100 مره. الذكر يا جماعه بيفتح ابواب كتير جدا بتكون مقفوله في وشنا. آه، دايما خلي لسانك معطر بذكر الله، وراتب دايما بذكر الله. خلاص، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نبدأ بقى كده في الفكرة بتاعت النهاردة. الفكرة بتاعت النهاردة بجد هتوفر لنا أكتر من 500 جنيه من الميزانية بتاعت الشهر. عارفة يعني ايه هتوفر لك أكتر من 500 جنيه؟ دي دلوقتي لما بتجيبي الحاجة، المشتريات بتاعت الشهر، بتجيبي لحمة، بتجيبي فراخ، بتجيبي سمك، بتجيبي خضار، بتجيبي كل المشتريات بتاعتك بقى مثلا، أو بتجيبي طماطم وبتعمليها صلصة وبتخزنيها فين؟ في الفريزر. طيب كل الحاجات دي انت مش محتاجه ان انت تشتري لها اكياس، او اطباق الفل، وورق استرتش. كل دوت مكلف، مش كده؟ ورق الاسترتش بقى بكام؟ الكياس بتاعت التلاجة بكام؟ الاطباق الفل عشان تجيبيها انت هتوفري حوالي، يعني ممكن تخش في 800 جنيه مثلا. الحاجات دي كلها عشان خاطر تقدري ان انت توفري. طيب احنا هنوفر ازاي؟ حاجات بسيطة انت بتجيبيها وانت بتشتري حاجاتك من السوبر ماركت. بصي، يعني انت مثلا بتشتري جبنات، في بقى انت مثلا بتشتري على قد ما بتجيبي. انا عندي الحجم الاكبر من ده على فكرة. انا عندي الحجم ده وعندي الاكبر منه، ولكن انا حطاهم في التلاجة ومستخدماهم وحطاهم في الفريزر كمان. الحاجات دي وفرت لي، سواء الحاجات دي كده، الاطباق دي او الاطباق دي. تمام. الاطباق دي مثلا انا هعوز لها ورق استرتش. خلاص. ماشي. طيب هتوفر لي في ايه؟ دي هتوفر لي مساحه مثلا في شنطتي وانا جايه اخرج مع اولادي، فانا عايزه اعمل لهم سندوتشات. فانا بدل ما اجيب بقى اكياس واحط في اكياس ويتعجنوا كده في الشنطه، لا انا ايه، او علب مثلا هحطهم في اللانش بوكس، او الحاجات او العلب بتاعتهم، وهتاخد مساحه مني في الشنطه. لا انا هحطهم في اطباق زي كده. وبرده في منها طبعا الاحجام احنا بنشتريها من الجبنات في السوبر ماركت والكلام ده كله، فطبعا بتنفعنا. فلا ما ترميهاش، بتنفع. بتحطي فيها السندوتشات بقدر ما انت عايزه، وبتغطيها بالاسترتش وبتحطيها في شنطتك. يبقى هي كده وفرت معاكي مساحه ولا ما وفرتش؟ خلاص. طيب حاجة تانية، انت مثلا جايبة دلوقتي الحاجات المشتريات بتاعة الشهر، جايبة فراخك بقى، جايبة اللحمة، جايبة السمك. فانت حضرتك برضو، انا مش بقولك على الحجم ده بس او الحجم ده بس، لا احنا بنجيب الجبنات بأحجام تانية خالص برضو مختلفة. دي مثلا يعني دي اقل احجام انت بتجيبيها مثلا، ولكن
الحاجات التانية فانت بتجيبيها بتحطي فيها مثلا السمك على قد ما انت هتستخدميه النهارده، او عملتي كفتة لحمة وحطيتيها في طبق زي دوت، وبورق الاسترتشين غطيتيه ورحتي شيلتيه فين في الفريزر، بقدر برضو ما انت هتطبخيه النهارده او هتعمليه النهارده، نفس الوضع السمك برضو. تمام. طيب كل حاجتك مثلا دي هتوفر لك كتير، هتوفر لك اكياس، هتوفر لك حاجات، هتوفر لك ورق استرتش، مش هقول لك مثلا كتير لا، هتعوزي طبعا ورق استرتش، ولكن على الاقل مثلا على الاقل انت ما اشتريتيش اكياس. خلاص. حاجة تانية عندك العلب دي، انا بقى العلب دي بقى والله بجد عجباني جدا، لان انا عندي منها العلب الحجم ده والحجم الاكبر طبعا، وطبعا انا بجيبها دايما من السوبر ماركت. انت بتشتريها بالجبنه مثلا، جبتي حلبه جاهزه، الكلام ده كله. طيب انا بستخدمها في التلاجة او في الفريزر. انا مثلا اتبقى عملت مثلا خلطه فراخ واتبقى منها، طب انا بدل ما احطها في كيس، لا، انا بحطها في دي واروح قافلاها كده. خلاص. واروح حطاها في باب التلاجة كده، والله بوقفها كده في باب التلاجة، وصاد منها مثلا واحده كمان انا عملت خلطه سمك مثلا واتبقى منها، ورحت عامله دي كده اهي، ورحت حطاهم مثلا في باب التلاجة او في الفريزر، اسفه يعني في باب الفريزر، او في الفريزر نفسه كده بالمنظر ده. وعلى فكره بتكون محكمه جدا، بصي محكمه. وفي بقى منها الحجم الكبير، طبعا الحجم الكبير انا ساعات بستخدمه في التلاجة من تحت. اتبقى عندي كام قرن فلفل، اتبقى عندي كام طماطمايه، اتبقى عندي كام ليمونيه، فانا بدل ما احطهم في علبه كبيره او احطهم في حاجه كبيره تاخد مني مساحه في التلاجة، فلا ابص الاقي ايه في الحجم بقى الاكبر من دوت، اروح حطاه فيها واروح قافلاه كده واحطها فين في التلاجة. طب اتبقى عندي شويه مخلل وبرده عندي الحجم التاني الكبير، اروح حطاهم بصي فوق بعض كده، ما خدوش مساحه كبيره منك في قلب التلاجة. طيب وفروا لك ايه؟ وفروا لك علبه تلاجة من التانيين بقى اللي انت جايباهم البلاستيك الازاز، دول بقى انت شيلتيهم عشان خاطر مثلا تشيلي فيهم اكل تاني مثلا اتبقى منك، فانت مش هتاكليه النهارده، او انت عايزه تشيليه في التلاجة فضل ما تشيلي بالحله تشيليه كده الاكل دوت في بالحله في التلاجة، لا. فانت موجوده عندك العلب التانية، فانت هتحطي فيها الطبيخ بتاعك وهتشيليه فين في التلاجة. خلاص. يبقى احنا وفرنا من كذا حاجه. اصبح ان انت لو حسبتيها، لا ده انا وفرت من الميزانيه بتاعت الشهر، وفرت مبلغ محترم، وفرت مبلغ هينفعني، وفرت حاجه كويسه، مبلغ هينفعني لحاجه تانية. والفلوس اللي انت هتتفضل منك يا اما تركنيها كانها مثلا انت فعلا اشتريتي بيها الكياس وتشيليها وتحوشيها، او هتنفعك في حاجه تانية. خلاص. فالحاجات دي والله بجد بتنفع وجميله جدا وعمليه جدا وموفره جدا. يعني انا عن نفسي انا ارتحت من حته الكياس، بجد انا ارتحت من الكيس. بحس ان يعني الكيس فوق الكيس بخاف لحسن يفرقع، بخاف لحسن يتخرم مني، يعني بقلق. تمام. انما دي لا، بجد موفره لي. يعني بصي انا بحطها كده فوق بعض في قلب الفريزر، مريحاني جدا جدا جدا. فبصوا من حاجات احنا بنجيبها ومفكرها ان هي حاجات بقى خلاص احنا ايه مش محتاجينها وهنرميها، لا والله بتنفع وبتوفر وحاجات جميله جدا وهتنفعك. ما هياش كركبه، ولا انت هتقولي انا هكركب بقى، ولا ناقصه كركبه في المطبخ، ولا ناقصه كركبه في الدولاب، لا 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 خالص والله. اتبقى عندك كام ليمونيه كده مثلا، بدل ما تسيبيهم في العلبه بتاعتك الكبيره، لا هي هتحطيها هنا، هتقفلي عليهم وهتحطيها في قلب التلاجة بتاعتك من تحت. خلاص. تمام. حاجات بسيطة جدا احنا ممكن نشوفها ان هي ملهاش لازمة، ولكن بتبقى ليها لازمة وبتكون موفرة كمان، توفر لك كتير. وجربي الموضوع ده وان شاء الله هتبصي تلاقيه
كويس قوي ومربح معاكي وهيكون موفر معاكي. وباذن الله يكون الفيديو عجبك، وانا مش بحب ان انا اطول عليكم علشان خاطر ما تملوش وتزهقوا. وباذن الله يكون الفيديو عجبك، وما تنسيش اللايك والاشتراك في القناه، وما تنسيش الكومنت الجميل. واشوفك ان شاء الله بفيديو جديد. اشوفك على خير. السلام عليكم.